السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معادنا النهاردة مع ليسون 5 بيتكلم عن الباراليزم يعني التوازي. خدنا في جريد 4 العلاقة between two straight lines، العلاقة بين خطين مستقيمين، وقلنا في علاقتين، يا إما parallel يعني الخطين يكونوا متوازيين never intersect يعني عمرهم ما يتقاطعوا أبدا، أو intersecting lines أو خطوط متقاطعة. وقلنا الخطين المتقاطعين بيعملوا لي 4 زوايا 4 angles. طبعا خدنا في lesson 1 و lesson 2 في علاقات بين الزوايا دي، يعني مثلا أول علاقة vertically opposite angles اللي هي 1 و 3، ودولت هيكونوا equal in measure، يعني ال V.O.A هما الزوايا المتقابلة بالرأس اللي بتنتج عن خطين متقاطعين. وانجل 2 وانجل 4 برضو في V.O.A و equal in measure، يبقى 1 و 3 متساويين V.O.A و 2 و 4 متساويين V.O.A. عندي 1 و 2 هما الاثنين adjacent angles زوايا متجاورة، وهما الاثنين على same straight line، فعشان كده هما supplementary، مجموع قياساتهم 180. 1 و 2 adjacent و supplementary، 1 و 4 adjacent و supplementary. عندي 3 و 4 adjacent angles هما زاويتين متجاورين و supplementary، و 3 و 2 هما الاثنين adjacent angles و supplementary. supplementary مجموعهم 180 وهما الاثنين على same straight line. التو parallel lines لو قطعهم خط تالت، الخط ده بنسميه قاطع، يعني transversal. transversal يعني قاطع، هو الخط اللي بيقطع خطين متوازيين. هنا نلاحظ في 4 زوايا فوق و4 زوايا تحت، يبقى أنا كده عندي 8 زوايا. عايزين نعرف المجموعة الأولانية ديت من الزوايا والمجموعة التانية من الزوايا، الكوميوليتيف انجلز هنا وهنا، ايه العلاقات اللي ممكن تكون بين الزوايا دي؟ ممكن تكون corresponding angles، والشرط عندي يكونوا same place. يعني ايه same place؟ تعالوا نشوف مكان الاتنين دي. المكان الاتنين فوق بالنسبة للخط ده، ويمين الترانسفيرس، يعني دي مكانها upper right فوق يمين، 3 lower تحت right يمين، 1 upper left 4 lower left. بيقول لك corresponding angles لازم يكونوا واخدين نفس المكان، وهنعرف دلوقتي زي ايه. تاني حاجة alternate angles، هيكون المكان بتاعهم different مختلف. الانتيريور angles هيكون between lines، الخطين البارل دولت هتلاحظ المنطقة دي والمنطقة دي exterior خارج الخطين المتوازيين، اما المنطقة اللي موجودة بينهم دي اسمها interior، منطقة الداخلة بينهم. وبشرط يكون same side of transversal، في نفس الجانب، هما الاتنين يمين او هما الاتنين شمال. تعال نشوف امثلة عليهم. اول حاجة ناخد ال corresponding angles، ال1 وال5 هما الاتنين نفس المكان، دي فوق شمال وهنا فوق شمال. خلي بالك دي مع الستريت لاين الاولاني ودي مع الستريت لاين التاني، وهما الاتنين لازما يكون الترانسفيرسال ضلع من الضلعين بتوعتهم. 2 مع 6 upper right وهنا دي upper right. 3 مع 7 lower right lower right، واخدين نفس المكان. 4 مع 8 يبقى 1 و 5 ده corresponding، 2 و 6 3 و 7 4 and 8 يبقى دول corresponding angles نفس المكان بالنسبة للستريت لاين والترانسفيرسال. تعالوا نشوف الالترنيت انجلز. 3 و 5 تلاحظ هنا ال 3 تحت ال 5 فوق، 3 يمين ال 5 شمال، الاتنين مختلفين خالص في المكان عكس بعض. ممكن نقول ان هما الاتنين opposite، هما الاتنين عكس بعض في المكان. 4 و 6 شمال تحت يمين فوق، الاتنين عكس بعض خالص.
تعالى بقى نشوف الانتيريور. اول حاجه لازم نكون between lines، هنا في النص بينهم. انا عندي 3 وال6 وال5 4 دول المتاح بس ان ناخد منهم. في شرط تاني same side of the transversal، في نفس الجانب، يا هما الاثنين يمين يا هما الاثنين شمال. 3 و6 هتلاحظ ان هما الاثنين جوه يمين الترانسفيرسال. 4 و5 هما الاثنين شمال الترانسفيرسال، وهما الاثنين between الستريت لاين. يبقى اول طريقه احدد بيها العلاقه بين الزوايا same place، نفس المكان يبقى corresponding، opposite places او different places يبقى alternate، between و same side يبقى interior. تعالوا نشوف طريقه تانية. في طريقه تانية بشكل الزوايا. يعني ايه؟ عندي لو واخدين F shape، واخدين شكل حرف ال F. تعالوا ناخد مثال 3 و 7. 3 و 7 corresponding، هتلاحظ انه واخد لي حرف ال F. حرف ال F ده ممكن ياخد اشكال مختلفة، مش لازم معدول كده، ممكن لفوق نايم لتحت. زي مثال تاني ال 2 وال 6 واخدين حرف F بس مقلوب، فاتجاه ال F بأي صورة مش هتفرق عندي، المهم الحرف ال F ده corresponding angles. تعالوا نشوف الالترنيت. هياخد حرف ال Z. ال Z shape يبقى alternate angle. زي ايه؟ زي الشكل اللي قدامي ده 4 و 6. شوف انا عامل حرف ال Z. طبعا ال Z ممكن يكون بصور مختلفة، ده او ده او ده او ده. ممكن ده تعتبره N بس بلاش حروف كتير، هي دي Z مقلوبة مش هتفرق عندي N ولا Z. المهم واخدة حرف ال Z بأي صورة كانت، بأي دوران كان، المهم واخدة حرف ال Z. يبقى ال F corresponding، ال Z الالترنيت. الانتيريور واخدة اليو شيب، واخدة حرف اليو زي 3 و 6 هنا حرف اليو. طبعا زي ما احنا عارفين بأي اتجاه كان اليو. يبقى في طريقة المكان وفي طريقة الشيب، ودرب نفسك على الاثنين بحيث لما تيجي تحدد الزاوية تبقى متأكد الزاوية دي ايه العلاقة بينهم، هل corresponding alternate ولا interior angles. عايزين نعرف ايه الفايدة من الستريت لاين لما يكون parallel. اول حاجة بيقول لي if two parallel straight lines، لو خطين متوازيين are cut by transverse، قطعوا بواسطة قاطع ليهم بواسطة transverse، then any two result angles from intersection، اي زاويتين ناتجين من intersection either congruent or supplementary، يا اما يكونوا متطابقين او مجموعهم 180 متكاملين. أول نوع بيقول لي if a straight line intersects two parallel straight lines، لو خط مستقيم قطع خطين متوازيين إيه اللي هيحصل؟ then each two corresponding angles are equal in measure. علشان كده مهم إن احنا نعرف نحدد نوع الزاوية. لو زاويتين اللي حددتهم طلعوا corresponding هما الاتنين على طول equal in measure. تاني واحدة if a straight line intersects two parallel straight lines then each two، نفس الكلام بالظبط. التغيير عندي alternate، بدل corresponding هنخليها alternate angles، وهما الاثنين برضو equal in measure. يعني هما الجملتين نفس الجملتين بس الاختلاف في بدل ال corresponding alternate. يبقى لو طلعت عندي الزوايا corresponding او alternate يبقى هما الاثنين equal in measure. تالت واحدة بيقول لي if a straight line intersects two parallel straight lines then each two interior angles، زاويتين داخلتين in the same side of the transversal. الشرط التاني اللي انا قلت في شرطين، يكون interior يكون between straight lines و same side of transversal، مالهم supplementary. انا عندي ثلاث انواع corresponding يبقى equal in measure، alternate يبقى equal in measure برضو، اما interior يبقى supplementary بس بشرط parallel straight line، لازم يكونوا متوازيين. يعني تخيل الخطين دول طبعا غير متوازيين خالص، لو عملت الترانسفيرسال هل الزاويتين دول متساويين؟ طبعا لا، هما دول alternate بس ده مش parallel ف not equal. لازم يتحقق الشرطين. اول شرط parallel، طالما parallel تبقى تشوف بعد هل هو corresponding ولا alternate ولا interior. مش parallel يبقى
ما تدورش على اي حاجه من دول، ان ما اقدرش اقول equal in measure من غير ما يكونوا هما الاثنين parallel. تعال نشوف الاكزامبل 1. بيقول لي in each of the following figures the straight line L parallel to the straight line M. يبقى L parallel لل M والستريت لاين K ده الترانسفيرسال بتاعك. عايز الزاويه اللي معمول عليها question mark. عايزك تحل كل نقطه قبل ما انا احلها. يعني انا هبدا من دي تحلها انت الاول وتشوف حلتها ازاي، هنتقل على اللي بعديها وهكذا. فتحل واحده بواحده معايا، ما تحلهمش كلهم مره واحده، واحده واحده لحد ما نخلصهم كلهم مع بعض. بس حاول تفكر قبليه وبعد كده اتاكد من حلك معايا. انا عايز اشوف ايه المعطيات اللي مديها لي. ده وده بارل، هو قال لي هنا ومديلي العلامه دي. العلامه دي علامه البارل، بيقول ان ده بارل لده. انا عايز الزاويه دي. اشوف ايه هي الزوايا اللي مديها لي 80. طب الزاويه دي والزاويه دي في بينهم علاقه؟ دي يمين تحت شمال فوق وهما الاتنين عاملين حرف زد، يبقى دي alternate. طالما الاتنين alternate وهما الاتنين equals يبقى دي ب 80 degree. خش على example number 2. طبعا دولت parallel. انا عايز الزاويه دي. ايه علاقتها بالزاويه دي؟ هما الاتنين corresponding. ليه؟ نفس المكان، دي تحت ودي تحت، دي شمال ودي شمال، او هما الاتنين عاملين حرف اف مقلوب بس مش هيفرق عندي العدله بتاعته. هما الاتنين عاملين حرف اف يبقى دول corresponding والcorresponding equals in measure. السؤال الثالث. انا عايز الزاويه دي. ايه علاقتها بالزاويه دي؟ طبعا هما الاتنين parallel. هما الاتنين بين التو ستريت لاين على يمين الترانسفيرسال، نفس الجانب من الترانسفيرسال، يبقى هما الاتنين سبلمنتري. دي ب 100 يبقى دي 80 ديجري. سؤال نمبر 4. انا عايز الزاويه دي. ايه علاقتها مع الزاويه دي؟ ولا اي حاجه من اللي احنا خدناها، ولا كورسبوندنج ولا alternate. اول خطوه هناخد الزاويه اللي انا عارفها واجيب ال V.O.A او الادجيسنت بتاعتها. طب مين اللي هيفيدني؟ الزاويه دي. لو انا جبت الزاويه دي هما الاثنين كورسبوند، لو جبت دي هعرف اجيب دي. ب 60 يبقى دي 120. ليه؟ هما الاثنين على السيم ستريت لاين، هما الاثنين زاويه ستريت انجل، والزاويه دي والزاويه اللي انا عايزها هما الاثنين كورسبوند. يبقى لما يكون الزاويتين اللي انت عارفها واللي انت عايزها لما يكونوا مفيش بينهم علاقه من اللي احنا خدناها، يبقى نشوف الاول الادجيسنت والفي او ايه اللي هيوصلني ليها. السؤال اللي بعديه نفس السؤال اللي قبليه. هنجيب دي هتكون 117 ودي كورسبوندنج ليها تطلع برضو 117. السؤال الاخير. طبعا الزاويه دي ودي مالهمش علاقه ببعض. في حلين. ممكن اجيب الفي او اي ان دي ب 70 واقول الاثنين دولت انتيريور تبقى دي 110. دي اول طريقه. او الطريقه الثانيه اجيب الادجيسنت 110 واقول الاثنين دولت alternate يبقى equal in measure. دي صح ودي صح. ممكن اجيب الادجيسنت دي واقول ان الاثنين دولت corresponding و equal in measure. ودي من حلاوه الجيومتري ان في 100 طريقه للحل. المهم انت تفكر في الخطوات وتشوف ايه الطريق اللي تمشي فيه بحيث توصل للحل الصحيح. question number 2. مديلي هنا 4 خطوط كل اتنين بيوازوا بعض. يعني AC parallel للبي دي والAB parallel للDE وعايز العلامة دي. احنا خدنا في اول الفيديو لما يكون الخطين بالشكل ده فتلاقي عندك زوايا كتير. لما يكون عندك الخطوط عامل زي حرف الزد زي حرف اليو هتلاقي الزوايا اللي عندك قليلة. يعني ايه؟ الاي دي والبي اي الترانسفيرسال بتاعي البي دي ايه الزاوية اللي عليه؟ الزاوية دي والزاوية دي بس، مفيش زوايا تانية. الخط دي بي والخط اي سي هما الاتنين باراليل والاي بي ترانسفيرسال ايه الزوايا اللي موجودة عليه؟ الزاوية دي والزاوية دي بس. الزاوية دي ودي انتيريور ودي alternate. انا عايز اعرف دي. علشان تعرف دي لازم تبدأ بزاوية انت عارفها. الزاوية 70 دي اقدر اجيب منها ايه؟ اقدر اجيب منها الزاوية دي. ليه؟ علشان ده
باراليل لده، وده ترانسفيرس، يبقى هما الاتنين عاملين حرف زد اهوت، يبقى ده الترنيت، يبقى دي ب 70 ديجري، ودي هما الاتنين انتيريور لمين؟ للمستقيم ده والمستقيم ده، هما الاتنين باراليل. 70 عايزه كام عشان تبقى 180 و 110 ديجري. حليتها بخطوتين، استخدمت الباراليل الاولاني، بعد كده استخدمت الباراليل التاني. تعال نشوف المثال اللي بعديه. ابدأ بالزاوية اللي انت عارفها، بندور على الباراليل الاي سي والبي دي، الزاوية دي والزاوية دي انتيريور، يبقى الزاوية دي ب 60 ديجري. نيجي ده وده باراليل وده ترانسفيرسال، يبقى دي ودي ايكوال، يبقى دي 60 ديجري. تعال نشوف المثال الأخير. دي 51 وده باراليل. سيبك من الخط التالت، هتلاقي انا عامل حرف زد، يبقى الزاويه دي ب 51. بعد كده ده وده AB والدي اي بارلل، يبقى ده وده قد بعض برضو والترنيت، يبقى دي 51 ديجري اللي هو عايزها. Question number 3 بيقول لي in the opposite figure AB parallel EF و EF parallel CD. measure angle A 42 degree و measure angle C 117 degree، وعايز الانجل دي. زي ما قلت لك قبل كده، مهم جدا تقرا الجزئيه دي كويس ونشوف هنستفاد منها ايه. هنا في السؤال ده عايزين نحل بالخطوات. اول حاجه نمشي في الحل بتاعنا، انا عايز زاويه AEC. AEC الزاويه دي كلها زي ما احنا متفقين، الزاويه دي عباره عن جزئين، هنجيب كل جزء لوحده. تعالى نجيب الجزء الاولاني الصغير ده. هيجي منين؟ الزوايا بتيجي من اول حاجه V.O.A، تاني حاجه الاكوميوليتيف، تالت حاجه ستريت انجل، رابع حاجه congruent، خامس حاجه الباراليل. مفاتيح الحل اللي احنا كنا واخدينها قبل كده. طبعا كل ده مش موجود هنا. ايه اللي موجود الوحيد؟ الباراليل. الزاويه دي الاحظ انها عامله مع الزاويه دي alternate angle، عشان كده هما الاثنين قد بعض. فهنمشي الخطوات بتاعتنا ازاي؟ هقول له الجمله دي AB parallel EF، بعد كده ادي AB و BF، مين اللي بيقطعهم؟ اللي بيقطعهم AE، يبقى AE is a transversal، يعني قاطع ليه. وتلاحظ ان انا حاطط عليهم علامة اللاين سيجمنت او تعمل علامة الري ايا كان، ان ده مش بتكلم عن طول. انا هستفاد منها ايه؟ هقول له then measure angle AEF equals measure angle A equals 42. لو فاكر ساعة ما خدنا انواع الزوايا والعلاقة بينهم في الباراليل، قلنا في شرطين. اول شرط الباراليل كتبته، يكون عندي ترانسفيرسال كتبناه. تالت حاجة نوع الزاوية، هل هي corresponding ولا alternate ولا interior. هنا الاحظ ان الزاويتين دولت alternate angles. وكده جبت النص الاولاني. عايزين نجيب النص التاني، الجزء ده، علشان يبقى جبت النصين ونجمعهم على بعض. الاحظ ان دي والزاويه دي هما الاثنين انتيريور. ليه؟ علشان ده وده باراليل ودولت انتيريور، يبقى مجموعهم 180. يبقى هنكتب EF parallel CD. بعد كده اشوف الترانسفيرسال اللي عندي EC. ايه اللي انا هستفاده من الجمله دي؟ اقول له then measure angle FAC
equals 180 minus 117 يبقى 63 degree. وإيه السبب؟ interior angles in the same side of transverse. بعد كده هجيب الزاوية اللي هو عايزها، اقول له measure angle AEC. مجموع الزاويتين اللي انا جبتهم 42 plus 63 105 degree. Question number 4. Ray AB parallel ray CD parallel ray EF. الثري rays دولت are parallel. مديلي angle A 35 والسي دي bisect angle ACE. طالما شوفنا كلمة bisect يبقى ال ACE نعمل هنا علامة التساوي، نعرف ان الاثنين دولت قد بعض طالما ان سي دي is a bisector. عايز الزاويتين دولت. نبدأ نستفاد من البارallel. ال AB parallel CD هنقول له AB parallel CD. طالما parallel نشوف الترانسفيرسال بتاعي ال AC. هستفاد منه ايه؟ هستفاد ان الزاوية دي والزاوية دي هما الاتنين alternate. يبقى then angle ACD القياس بتاعها قد قياس angle A equals 35 degree. دي أول خطوة. بعد كده هقول له طالما إن السي دي bisect angle ACE then إيه اللي هنستفاده منها؟ measure angle DCE equals measure angle ACD equals 35 degree. بعد كده انا عندي parallel تاني ان السي دي parallel EF. اقول له سي دي parallel EF من الترانسفيرسال CE is a transversal. ايه اللي هنستفاده؟ measure angle FEC equals 180 minus 35 equals 145 degree. والسبب interior angles in the same side of transversal. ونسينا نكتب فوق السبب ان دولت alternate angles. يبقى كده استفدت من البارل الاولاني، قلت ان الزاويه دي والزاويه دي alternate يبقى دي 35 وده بايسكتور يبقى 35 ودي 35 والاتنين دول بارل يبقى دولت interior يبقى ديت وديت مجموعهم 180 علشان interior و in the same side of transversal. Question number 5 مدي البارل وان ال A belong CA والميجر انجل DAE 70 degree وال DAB 50 degree. عايز measures of angles للتريانجل ABC. عايز الثلاث زوايا دول. تعالوا نشوف اول حاجه نستفاد ايه من التوازي. اقول له AD parallel BC. تعالوا نشوف ايه الترانسفيرسال اللي قطعها. هتلاحظ عندك
في اكتر من ترانسفيرسال. عندك ال AC ده ترانسفيرسال، وعندك ال AB ترانسفيرسال برضه. هناخدهم كل واحد فيهم ونشوف ايه الافادة اللي عندي. هنقول له AC is a transversal. هنستفاد منه زين. ايه الزوايا اللي بين الخطين دولت والترانسفيرسال دي؟ عندي الزاوية دي اللي هي ب 70، وعندي الزاوية C. أقول له measure angle C equals measure angle EAD equals 70 degree، والسبب corresponding angles. وليه قلنا corresponding؟ نفس المكان أو عاملين حرف F. نفس البارل اللي هو ال AD parallel BC، بس هناخد الترانسفيرسال التاني AB. الترانسفيرسال ده ايه الزاوية اللي عليه؟ انا عندي الزاوية دي والزاوية دي، يبقى الزاوية 50 والزاوية دي ايه علاقتهم ببعض؟ ان هما الاتنين alternate angles. بقول within measure angle B equals measure angle DAB 50 degree، ودولت alternate angles. كده جبنا الزاويتين دولت، ناقص لي الزاويه الثالثه دي. الاحظ ان الزوايا دي موجوده على ستريت لاين. هقول له البوينت A بيلون ل CE. طالما دي عندي بوينت على ستريت لاين يبقى الزوايا دي مجموعهم 180. then measure angle BAC equals 180 minus 50 plus 70 equals 60 degree. ممكن واحد يقول لي بطريقة تانية ان انا عندي مجموع قياسات الزوايا بتاعة المثلث 180. انا عندي الزاويتين دولت 50 و 70، يبقى نعمل 180 minus 50 plus 70 هيطلع لي نفس الناتج. question number 6 مديلي XL parallel YZ و XY parallel LZ and measure angle XYM 100 degree وال M تنتمي للشعاع YZ. عايز angle X وال Z وال L. أنا عندي 2 parallel lines. نمسك parallel ونشوف هنستفاد منه فين. آخد أول واحد ال XY وال LZ. أقول له XY parallel LZ. ثاني ترانسفيرسال ال XL وال Z. اخد مين فيهم؟ لو خدت ده الزاويتين اللي عليه مش عارف اي واحدة فيهم، فانا مش هجيب منه او هطلع باي زاوية منه. اما الزاوية دي والزاوية دي على الترانسفيرسال التاني اقدر اجيب منه زاوية انا عايزها. يبقى اقول له الزد ام ده is a transversal. هنستفاد منه then measure angle Z equal measure angle XYM. هما الاتنين ب 100 degree. وايه نوع الزوايا عندي؟ ايوه انا عايز الزاوية دي نفس مكان دي، يبقى corresponding، او هما الاتنين عاملين حرف F يبقى corresponding angles. تعال نشوف البارل التاني اللي هو XL و YZ. XL parallel YZ، والترانسفيرسال عندي ده ترانسفيرسال وعندي ده ترانسفيرسال. من الترانسفيرسال ده اقدر اجيب الزاويه دي. ليه؟ الزاويه دي مع دي alternate،
والترانسفيرسال التاني اقدر اجيب منه دي ودي انتيريور. ناخد الترانسفيرسال الاولاني اكس واي. اكس واي is a transversal هنقول له then measure angle x equals measure angle x y m 100 degree، وهما الاتنين alternate عاملين حرف z. ونفس البارلل ده اللي هو الاكس ال parallel واي زد، وترانسفيرسال التاني ال زد is a transversal then measure angle L equals 180 minus 180 degree، والسبب interior angles in the same side of transverse. وكده خلصنا الجزء الاولاني من درس الباراليزم. نتدرب على الجزء ده كويس ونتعود اني اقدر احدد نوع الزاوية، هل هي corresponding alternate ولا interior. وعندي نوعين من الزوايا القديمة اللي هي ال V.O.A والadjacent angles. نتدرب على دول كويس لحد ما نتقابل مع بعض ان شاء الله في الفيديو للجزء الثاني من الدرس ده. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.